صباح الخير البنات، صباح النور والسرور. وينكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ونعمه وانتم تتفرجوا معنا في فيديو اليوم. فيديو اليوم بديته من الصباح كالعادة من صلاة الفجر. جيت لنا حبيت نعمل بسبوسه ولا هريسه حلوة كما نقولوا نحن، اما بطريقة اخرى. حبيت نجرب طريقه اخرى. الحق ما صورتش معكم خاطر قعدت نتفرج في الطريقة على اليوتيوب وانا ما عندي كان تليفوني هذا، قعدت مركزه مع المراة كيفاش تعمل. ان شاء الله في فيديو اخر تو نصور لكم الطريقة بال beauté. ما نجمش نكتب لكم في الوصف المكونات وكهو، على خاطر هي الطريقة تختلف، طريقه الشحور وطريقه كل شيء. هذاك علاش خليتها هكا simple. على اساس عندي شوي لوز باش نزين به، يا اخي تو تلفتنا كي مش موجود لوز مهروش. المهم خليتها هكا هي simple، اما ريحتها بنينه تفوح. ان شاء الله نصور لكم على قريب. و le temps اللي الهريسه قاعدة تطيب، غسلت الماعون، نظفت اللافابو، حطيت العالة لنا وحطيت الدبش يتغسل هوا. تو باش نخرج نعلف الدجاجات. تو 8 بالضبط كملت كل شيء واخيرا ما شاء الله. باش نمشي نعلف الدجاجات تو ونرجع نشوف شنو باش نعملو مع بعضنا. خليت الهريسه تبرد خاطر الشحور، خاطر مازالت كي خرجتها من الكوشة مش الشحور. وكها راكم معانا في الفيديو. كالعادة البنات لازم نصور لكم المنظر البرا كل يوم صباح. اليوم ماهيش باردة برشا، ما ثمش هكا الريح القوية والنسمة الباردة، لكن فما شوي غيوم ها هي كيما نشوفوا فيها، اما ماهيش باردة راكا درجة، معناها احسن من الايامات اللي فاتوا. لنا بيتي خملتها من صلاة الفجر، خملت هكاكا وبرا يعني عملت خاطر كان السرير هذا ما بيبدبش، طبقته البارح. ولنا كي قمت من صلاة الفجر فرشت السراوة الزوز، اما باقي اللوطان مسخة باش نلمد هذوما. ونقدم حبيت ننجز يعني في اكثر وقت الدار، خاطر ديما الدار يعني نكملوها بعد الظهر، بعد صلاة الظهر، خاطر ما شاء الله دارنا الأخرى كانت أصغر من هكا بشوية، ذاك علاش فيسا فيسا ما نكملوها. الدار هذه ما شاء الله كبيرة، تحوسي تحوسي ديما تحس روحك ما نظمت شيء. ساعات والله بيتي نخلاها ما نخملهاش في وقتها، نخملها بابا نزل عليه بكويل نحلها ونرجع لكم. كما قلت لكم ساعات بيتي نخليها لين بعد ما نخملو كل شيء، نجي العشية نخملها وحدها تلمو، يعني نخملو ونبقوا برشا وقت باش نخمل. وليت حبيت نوجز يعني في اكثر وقت، يعني كي نقوم اول ما نقوم كي نصلي الفجر نخمل سريري هذايا باش نحطها في الصاله، نعودو هيك الدفايه هي ماكم تعرفوها، نعود نخليها في الصاله ندفو بها نعمل هكا. وخملت بيتي كما قلت لكم، وخملت الكوجينة. عندها شوي معون خاطر البارح ما طيبناش، عندها شوي معون غسلته وعملت لها هريسة وحطيت الدبش يتغسل. وكهو يعني نحاولوا ديما يدينا في الدار باش ما تكثرش علينا قضية ونبقوا برشا وقت. وأنا ماذا بيا بالنسبة لي أنا بعد صلاة الظهر نقعد كاكا مستانسة. أنا بعد صلاة الظهر الدار كل تتخمل وكا ما عادش نمس حتى شي، نقعد نرتاح ولا نقرأ قرآن ولا نقرأ قصة ولا نقرأ أي حاجة. ماذا بيا يعني قبل نص نهار تكون الدار كملت. ما اللي سكننا هنا شي يجي نص نهار وتصلي الظهر وتبقى تخمل، تبقى الدنيا مازالت معناها ناقصة مسحان، ناقصة مسحان غبرة، ناقصة أي حاجة. وليت حبيت مني نقوم من صلاة الفجر نبدا نخمل الدنيا بشوي بشوي، خاطر يبدو راقدين هما، ما نحاولش نحسس وكها. هذا الشيء اللي حبيت نقوله لكم. صباح الخير، صباح الخير، وينكم احبابنا واصحابنا ومتتبعينا؟ ان شاء الله تكونوا في خير وفي نعمه. صلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. انا مشيت ناحية البصل ماكله زرعتك المرات ما شاء الله. شوفي باش نعمل مرقة خضرة نحط فيها البصل الأخضر نحيته هاكم نقلب البصل شوية وبعد نقلي معاه الخضرة، مرقة الخضرة ما شاء الله بيولوجي تدوالة يحزنوا. إن شاء الله يزيدوا ياكلوا شوية المعدنوس، معدنوس خاطر هبطت عليه وراق الجرة، ذاك علاش تعبت. مستانسه نزرع في الثافه ذي تو راهو ما شاء الله بالحزم. ما عرفش زرعته ما غادي طاح عليه الورق ما خلاهوش يمشي. ان شاء الله نزرع حوض اخر. حبه فيها البصل الحكاية. سكري باب الكوجينه وميمه اما نقولوا ندير. كنت نسيق في الوسطية و قصيت عليه. هذا يخرش امي. زيد شوية بصل زيت. شو ما شاء الله زيد شوية اخضر اخضر يعمل 66 كيف. بصل الأدوية لا يحزنوا. ندير شوية شركة على الطماطم. وهذه الخضرة، سلق ومعدنوس وسفناريا. طيب ما اليوم معكم الخبزة في الفرن إن شاء الله تنجح. خبزة نتاع قمح إن شاء الله يا ربي تكون ناجحة. أول تجربة اليوم وإن شاء الله يكون ربي معانا. في بالنا مش نطيبوا خبزة محشية في وسطها مع الشهر مازالت ماهيش مبرمجة. ان شاء الله مرة اخرى على قريب. خلينا نشروها مستلزماتها ساعة كاملة، الدجاج والجبن وكل شيء، ومن بعد نطيبوه. باش كي نطيبو حاجة باهية هكا. نجربوا بخبز قمح اليوم باش نبدا. باش نعمل خبز قمح كهو. يا امي عجنتها وخليتها تخمر، شو ما شاء الله خمرت بالكدا. امي قولي لهم كيف عملتها الخبز العجين. نجيب لك كل الخبز. كيف؟ ما نحطش انا راس سكر، خميرة وزيت وشوية زيت عملت نبخسها حطيت مع الفاحي باش انا مع بعضها، مش ما نحطهاش انا بعد، خاطر بعد يطيح الكل. سينوج والبسباس. سينوج وبسباس، ساعات نحط كتان، ما عنديش كتان. تو نغليهم مع بعض الصيف باش يولي هش فيه. نحب هكا يزيد ويطيب في ماها. نقص على الخرشف ولا يزيد؟ يزيد على المرارة برك. أول ما يغلي نقصوا عليه، من بعد نغسلوه ونرموه مع الخبز. أمي عادة تموت على الخرشف هي ورحاب. كان يلقوا الماكلة كلها بالخرشف. لين يذبل المعدنوس والسلق. نحط الثوم. ما نحطش فيها بطاطا انا، ما نحطش. اي امي ما تحطش فيها بطاطا. باش نعملوها باللحم. ثم غير مهرس نحط ترميهم طول في صوص. اللحم على جال الواحد ما عنديش حمض الدم. باهي تو من البرودة وكل شيء باهي. الإنسان مادام ما باش ياكل وحده ما عندهاش حد معاه يعمل كل شيء. الشمس تطلع وتغيب أمي، مرة تطلع نحيي كل المتتبعين اللي يحطونا في كومنتات مزيانة ونذكرهم الكل، كيما كوثر الغربي كان صدقني ربي وبرشا الحق فما ماهمش حاطين اساميهم. ان شاء الله ربي يزيدهم خير على خير، وربي ان شاء الله يمتعهم بصحيحتهم كي يشجعوا فينا. كل متتبع كل متتبعة نقول تسمع ولا ما قلتش، ان شاء الله ربي يحييهم بخير، ديما معانا ما يتبعوا فينا. ان شاء الله ربي ينصرهم، وان شاء الله ربي يعطيهم كل خير طيب، ان شاء الله ربي يقويهم في الطاعة. تمشي في كيف في ما هذه كل حتى ما تحطيش طماطم توا؟ لا. كردون هو مش خرشف وانا مازال كردوني. يعني حطت البصل يتقلى في الزيت، ومن بعد حطت من بعد حطت المعدنوس والسلق والسفناريا والطماطم، كعبة طماطم، تخليهم يتقلوا ويطيبوا في راحتهم. ومن بعد رميت الخرشف اللي غلتها شوي في الماء. اي مقصود. هاي بدت تم تشعل في الفرن تو. خبز مش برشا، خبز. باهي الحمد لله. باهي باش تعملي انتي. تحطي عواد كبار امي باش يبقوا يشعلوا هذاك ويبقوا يسخنوا الفرن ديال. مازال يشعل امي؟ ما شعلش، يحطب طويل ما شعلش مع بعض. شعل شوي وقعد شوي. شعلش حتى لهنا ما نجمتش. مش نجمة بصح قصيت كامل شيء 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 شيء. ومرقة الخضرة متاعنا هاي مازالت هاي صايي هي presque. تو باش نقص لها قرن فلفل ونرميه وهكا هاو حضرت ريحتها تشرخ. شفتوا حتى اللحم طاب، اللحم صغير في ساعة ما طاب. هذه الخبز تاعنا، خبز القمح وخبز زاد لنا مخبي وكها. انا مش قصلها الفلفل. هما الخبزات هو قمح. انا شحت شي بالكدا الحكاية محل عليه هاي ça va. ما هو عاد خاطر ما اول مرة هو ما سخنش بالكدا. هاي ما مازال ما سخنش بالكدا ظريف. هذه تقسمت لي ديما اول مرة وتتسمى بالنسبة لاول مرة راهي باهيه. هاي طيارة اول مرة. هذه تقسمت كي هذيك تقسمت بالحديد، تقسمت اخرين هانم غادي بدك تتحرق سخون سخونة. انت حطها في المحل. لا لا بري كهاو خليه تو يسخن. المرة الجاية ان شاء الله تجي احسن ونقرا الحساب حتى القطع ما يشدش السخانه. اي ما اول مرة ديما اول مرة يسخن. تو باذن الله المرة الجاية تنجح. لا ما حرناش هذيك راه البنات ناجحة juste. حطينا الباقي تيب في الكوشة لنا. اي خاطر ما سخنش بالكدا. اي عملنا كويستي انا وماي ما عندها قهوة وكل الهريسه اللي عملتها هي ما تاكل حلوني. الله غالب خرجت طيب داك الدجاجات وين شو سرحوا هكا ولا هكا. طيبت الدجاجات وقعدت لنا نعس عليهم خاطر هذيك نعمه باش ما ياكلوهاش. ما شاء الله ان شاء الله ربي يوصل كل شيء بالسالم. انا قعدنا للشماسه برا وهاكم معانا في هاي باش تجيب حذانا رحاب. تو كلمتنا تو بالتليفون قالت انا باش نجيب حذاكم. فما واحدة سألت على التي على القطرة متاعك قلت تطيبها مع كي تجيب طيب القهوة تحطها ولا لا؟ جاوبتها انا قلت لها راهو بعد ما تطيب التي ولا القهوة على روحها تحط في الكيس. هيا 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 امشي هيا. yes. تعطيني بسكليتي، هات ما حبيش تبوسني هات لي بسكليتي. شريتي؟ نا شريت. قول له شريها لي بابز. لا ونا زاد شريت. ايوا تلوج عليها بابز، ما شريهالكش بابز. حتى انا قلت كان نمشي نلقاه في الدار، نقول ما نقعدوا لبرا. شريتها ميمة، شريتها ميمة. هنا البنات حليت الكتاب نقرا فيه، كتاب الطيارة على الاخر محلاه، يحكي على الفقه المالكي. وكها كملنا قعدنا فم، بعد هما مشوا للفحص وانا قعدت في الدار وكها. وهنا نكون وصلت بكم لاخر الفيديو. ما تنسوش اذا كان ما كنتوش مشتركين في القناة تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. ما تنسوش ال j'aime وال commentaire المزيان متاعكم، وان شاء الله نتقابلوا في فيديو قريب على جديد. و bye bye.